سلام البنات، سلام الامهات، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم كما غتشوفوا في العنوان فهو تجهيزات العطله الصيفيه. من غيكونوا فيه دو بارتي ان شاء الله. البارتي الاولى اللي هي اولا غيكونوا فيه جوج الاجزاء. الجزء الاول غادي ندويو فيه على لي فورنيتور. كما كتشوفوا جوري ديجا هازه معاها البابي، غادي تعاوني جوري اليوم في الفيديو. وغادي تكون لا بارتي الثانيه. كان طلب من واحد الام صيفطات لي ميساج قالت لي عافاك شنو هما الافلام ولا شنو هما القنوات اللي كتفرجي فيهم مع وليداتك في ايام العطله، لان تبارك الله كاينين بزاف وكاين منهم اللي ما مفيدش وما كيستافدوا من وليداتنا بوالو. انا درت لكم واحد المجموعه ديال الافلام ومجموعه ديال القنوات اللي حنا كنتفرجوا فيهم في الدار، يعني في الوقت المسموح به لمشاهده التلفاز، وغادي نشاركهم معكم. بقاو معنا في الفيديو وجوري غتبدا لينا بداكشي اللي شرات هي وباباها. بقاو معنا في الفيديو. كما قلت لكم دابا غنبداو مع المشتريات اللي دارت هي وباباها، بما انني انا ما كنتش معاهم، خرجت غير هي وباباها. شراو داكشي اللي هي كتحتاج في الصيف. بنتي انا مؤخرا ما بقاتش كتبغي تشري بزاف ديال الالعاب، ولات كتفضل هادشي اللي شرات دابا هي وباباها. خليكم مع جوري غادي تورينا شنو شرات. الوغ تو كومونس. بروميير دو شوز، اول حاجه شرات هي هاد لو بابيي موس. سا سابيل لو بابيي موس. هذا سميتو البابيي موس. انا غادي نوريكم شويه كيفاش كيكونوا هما كيديروه في المدارس، كيطلبوه ليهم على حسب لي زاكتيفيتي. جوري حنا ديما كنشريوه ليها لانها هي عزيز عليها دير ديما لي زاكتيفيتي في الدار، فهو كيكون على هذا الشكل هذا، وهو كيكون رطيب ورطب وكيساعد في لي زاكتيفيتي. هي عزيز عليها تو سكي ارتستيك، يعني اللي كدير داكشي كدير غير بوحديتها لي زاتولي دي زار، كتبقى ترسم تلون دير دي فورم. المهم هذاك الشيء كامل اللي هو اللي كيدار في لي زاكتيفيتي دي زارك بلاستيك هي كديرو بوحديتها في الدار، لان هي داكشي اللي كيعجبها، داكشي اللي كترتاح فيه. تقدر دوز نهار كامل وهي في مع لا بانتور ومع لي بانسو ما كتملش منهم. شنو بغيتي تقول ماما؟ Si on veut voir plus de vidéos artistiques, on peut voir sur TroubTroub. D'accord, ça on va parler de ça après dans la deuxième partie de vidéo. Alors هذه كانت اول حاجه. ثاني حاجه لي باييت. كما كتشوفوا لي باييت الدار كلها كتولي باييت، ماشي مشكل. كنخلي بنتي تلعب، كنخليها كتمتع بداكشي اللي كتبغي. كاين عاوتاني هادو دي باييت اللي خصهم يتلصقوا، اللي كديروا لاكول وكيتلصقوا. هادو لاكول بايتي، ça c'est de la colle pailletée. alors هادو هادي كتكون de la colle mélangée aux paillettes. d'accord voilà c'est ça. هادي لا كول وفيها دي باييت، هما فيهم بزاف ديال لي كولور. باردون، فيهم بزاف ديال لي كولور هادو. وكاين يا اونكور دي باييت. ça c'est de la peinture pailletée. Juste la peinture et des paillettes. voilà. Et je vais aussi خدا ليها هادو وهاد لا كولور ارجونتي دوري ارجونتي اي بلو ماري. انا ما كنشوفش لي مارك، المهم هو هادو هما اللي كيعجبوها هي كياخذوهم ليها. ما كنشوفوش لي مارك ولا شي حاجه. كنمشيو كناخذوا اللي كاين في البيبليوتيك. لا بانتور اكريليك، سي لا بانتور اكريليك. انا ما عرفتش الصراحه هاد لا بانتور اكريليك شنو سبيسيفيك ديالها، مي هي كتعجبها. Je te signale que la peinture acrylique, ça s'attache très bien, ça sèche beaucoup plus vite. الوغ هاد لا بانتور هادي اكريليك كتنشف دغيا وكتلصق دغيا فوق البابي. هادشي اللي قالت جوري، حيت هي اللي كتشوف بزاف تروم. هاد تروم هو سيت اون شين يوتيوب كيديروا فيها لي زار بلاستيك. انا من بعد غادي ندوي لكم على هادشي. كاين عاوتاني لا بانتور خدا ليها هاد لو غروبو بلون لانه كتستعملوا بزاف.
الوغ خدا حتى هذه اون نوار كبيره. لا كول هذه ديال الماء يعني العاديه، غير هو الحجم كبير. هذه حتى هي لاكول بلانش. هذه لاكول بلانش. كوكو لي بانسو باش تخدم 3 فورما. لا بيتيت موين بيتيت، حجم صغير، حجم متوسط وحجم كبير على حساب لا بغات دير شي حاجه كبيره. من بعد خدا ليها اون اردواز كري، ما عرفتش فين هي لان استعملاتها هي ولا غدواز. سي سي با غاف. خدا معاها هذه ان كارطوش ديال لا كري عادي يعني. وضروري ضروري ضروري الا خرجنا ضروري كنشريو ليها ان ليفر دو ديكزارسيس. هذا بما ان جوري ان شاء الله العام الجاي غتكون في السي بي، فحنا خدينا لها ان كاي ديكزارسيس انجلي. Non, ça c'est en français. Ah, je crois que c'était anglais. Non. هذا سي اون فرونسي، وحنا كوموندينا ليها لا فيرسيون فرونسيس حيت لا فيرسيون انجليز لاننا ما لقيناش ما لقاش في البيبليوتيك. مي لا كوموندي لا باسي كوموند لا باسي كوموند. هذا ديال لي زيكزارسيس ليكريتور ou lecture. Alors que un exercice, les exercices وصافي باش دوز ليتي. ضروري كنا شاك ايتي راكم عارفين شاك فاكونس كناخذ ليها شي حاجه ديال لي زيكزارسيس. صافي سي تو on a tout montré. alors هذا بما يخص الجزء الاول. بقاو معايا باش تعرفوا على شنو كيحتوي.